يا اخي شنو الاوميغا 3؟ وين نجم نلقاهم؟ انا سلمى، doctor of pharmacy and fitness lover. الاوميغا 3 ولا fatty acids هما دهنيات صحية اللي البدن ما ينجمش يصنعهم، ولازم ناخذوهم يا اما من الماكلة ولا من ال supplements. الدهنيات هذوما هما مكونات من الخلايا نتاعنا، وخاصة من خلايا المخ، ونعرفوا انه المخ مكون من 60% من الدهنيات. الاوميغا 3 عندهم دور في صنع signaling molecules اللي هما يعدلوا الالتهابات، تخثر الدم، ووظيفه العروق الناقله للدم. ومن اهم ال benefits نتاع الاوميغا 3 ينقصوا من الالتهابات المزمنه، ينقصوا من ال levels نتاع ال triglycerides، يعدلوا ضغط الدم، يحميوا من امراض القلب والجلطات، ويحسنوا ال cognitive functions على مستوى المخ، وزاد يساهموا في صحة العينين والمفاصل. قبل ما نلتجئوا لل supplements، ماذا بينا تكون ماكلتنا غنية بالاوميغا 3. من اهم les sources نتاع الاوميغا 3 السردين، التون، السلمون، لكن ماذا بينا نختاروا الحوت الصغير على خاطر فيه اقل levels نتاع heavy metals، ونعرفوا ال heavy metals يتراكموا في البدن ويعملوا اضرار. وانت شنو ال source تاع الاوميغا 3 اللي تاخذه؟ خلي لي في commentaire.